السلام عليكم متتبعين ديالي الغزالين، كي دايرين؟ اش كتعاودوا؟ مزيانين؟ نتمنى ان شاء الله هاد la vidéo يلقاكم تمام الصحة والعافية ان شاء الله، تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا مزيانين ان شاء الله يا ربي. والمهم الاخوان، كما كتشوفوا معايا اليوم فيديو جديد او لا vlog جديد. المهم خرجت البنات انا شوية اللوطيه حدايا، خرجنا شوية نبدلوا الجو، واخا اليوم كاين شوية ديال الغيام ولكن الجو زوين، زعما ماشي بارد بزاف. ايوا هادشي اللي كاين الاخوان. المهم خليكم معايا وتابعوا la vidéo من الاول حتى التالي، وخليوا لي like واشتراك وشي تعليق يكون زوين بحالكم. ايوا هادشي اللي كاين الاخوان، وخليكم معايا. السلام عليكم متتبعين ديالي، كي دايرين؟ اش كتعاودوا؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. المهم الاخوان، كما كتشوفوا معايا شاركت معكم هذا ال vlog ديال اليوم ومشتريات ديالي اللي شريت. المهم كما كتشوفوا معايا البنات، انا كنت مشيت في الوقيته ديال الغدا اللوطيه. كما كتشوفوا معايا مشينا هنا لديك الشوايه كما كتشوفوا معايا ديال الصويره. صراحة عندهم داكشي زوين وجديد ونقي، كلشي كتشوفوه قدامكم. المهم خليت لكم هنا شي لقطات، شاركت معكم الغدا ديالنا وحقكم في الجنة واللي شهيتو يسمح ليا. المهم خدينا البنات الحوت مقلي كما كتشوفوا معايا، كاينه السيبيا وكاينه ال sole وكاين واحد وكاين الروبيو وكاين واحد الماركة اخرى ما عقلتش على الاسم ديالها البنات. المهم خدينا اللي قسم الله، خدينا شوية ديال الكفتة، شوية ديال ال côtelette. كما كتعرفوا تما الجزار وكاين الشوايه الا بغيتو تشويو الحوت، وكاين اللي كيقلي الحوت. المهم خديت انا اللي مقلي، كيعجبني الحوت مقلي البنات كما كتشوفوا معايا. وهنا فاش في هذا الاثناء فاش كنا كنتغداو، صراحة كنا هنا شفنا العداءه ديالنا نزهه بيدوان. صراحة بغيت نتصور معاها وحشمت منها صراحة الله، كانت كتغدى نيت en face معايا في الجهة الاخرى. المهم الاخوان، هاد الشوايه معروفة هنا تبارك الله، راه كتجي ما كتلقاش بلاصتك هنايا، معروفة هنايا في الوطية هاد الشوايه، كيديروا الحوت والجزار نيت تما وكلشي تما البنات. المهم الماكلة عندهم زوينة ونقيه وكتشوفوا كلشي قدامكم. كما كتعرفوا الوطية مازال فيها اثمنه مناسبة الاخوان ولا البنات. داك الطبسيله البنات الحوت شفتوا تبارك الله قداش، ب 30 درهم، يعني باقا اثمنه مناسبة البنات. كما كتشوفوا معايا بلايص اخرى راه كيحطوا لكم داك الطبسيل تيوصل حتى ل 120 درهم، 100 درهم. والله البنات والله الا كليت وبقى الخير والله العظيم. ايوا صافي هنا البنات بقينا كندورو شوية وصورت معكم هذا الجامع، كيعجبني بزاف الديكور ديالو كيعجبني بزاف. المهم خرجنا البنات نفوجو نحيدو شوية ديال stress، راكم عارفين هاد الايام كنعاني من واحد القنطه وواحد، المهم ماشي حتى اللي انا. المهم الزوج ديالي مسكين كيحاول يخرجني ويفوج عليا المهم باش نحيد نخرج من داك stress وداك الروتين ديال الدار وداك الشيء. وقال لي انا يلاه نهبطوا نتغداو مع البنات هنا في الوطية ونفوجوا ويلعبوا شوية، راكم عارفين. المهم هاد ال vlog هذا كنحاولوا نديرو هكا مرة في الاسبوع ولا كل 10 ايام ولا كنهبطوا، حيت هذه هي البلاصة القريبة لنا بزاف بزاف. كما كتعرفوا ما بين طنطان والوطيه 28 كيلومتر اللي بيننا وبين طنطان والوطيه كما كتشوفوا معايا. المهم كنخلي لكم شي لقطات، نتمنى ان شاء الله نكون خفيفة على قلبكم. ما تنساونيش ب les likes وبالتعاليق ديالكم الزوينة. الاخوان كما كتشوفوا معايا هنا في الوطية هذا المشروع هذا ما عرفناش اش غيكون هنا، واش اوتيل واش شي resto café كبيرة. شوف ما شاء الله راه مشروع في طور الانجاز كما كتشوفوا معنا. كما قلت لكم الوطية راه باقا هي جماعة، ولكن راه في طور النمو كما تنقولوا، باقي مازال كتبناو فيها اوتيلات كم عارفين هي جماعة قرويه، ولكن باقا غتولي ان شاء الله مدينة، حيت هاد التطور باش غادا والطريقة باش كتبنى وداكشي ان شاء الله غتولي شي مدينة كبيرة ان شاء الله يا ربي، بحال مدن ديال الشمال رينكون المضيق. هانتوما ها البحر كيبان لينا من هنا راه هايج، واخا الجو مغيمه الاخوان ولكن الجو زوين، زعما ماشي بارد. البحر من هنا راه كيبان هايج. شبري لها يديها، شبري لها يديها. وها الكتكوتات ديالي هما غاديين راه كيحماقوا على البحر، واخا هايج هكايا راه ما كرهوش هما يتسوطاو، ولكني ما غاديش نخليهم صراحة. يقربوا لي حيت خطر. دابا نتوما كما كتشوفوا هايج هذا النهار هذا. ها انتم الاخوان هايج، شوفوا البنات هنايا، ها انتم ها البحر هايج الاخوان، ها انتم تبارك الله. شوفوا دوك الامواج ليها، قدر ما تيبان لكمش مزيان ولي راه هايج. انا اللي كنشوفو مباشرة ماشي بحال التصوير. ما تخافيش، نمشيو. الناس كيلعبوا. اجي. يا البنات كما كتشوفوا معايا البنات كانوا كيلعبوا، صراحة خليتهم كي يتمرمدوا في ديك الرملة ولعبوا صراحة حتى جيت للدار عاد دوشت لهم البنات. المهم هنا خليتهم كيلعبوا حتى عياو البنات، هانتوما كما كتشوفوا. وهنايا دخلت لواحد المركز ديال التخييم البنات، صراحة غزال وزوين وفيه هاد البلاصة فين كيلعبوا، وشاركت معكم هاد المهم مقتطفات من هاد البلاصة هادي كما كتشوفوا معايا هنايا. صراحة عجبني هاد ال terrain هذا ديال فين كيلعبوا. وانتم هنايا البنيتات كيجريو، وصراحة هاد البلاصة هادي دايرة بحال دوك الافلام ديال الرومان فاش كانوا كيخرجوا دوك شبات لي دوك الافلام ديال الرومان فاش كانوا كيخرجوا دوك المحاربين كيبقاو يدابزوا. هي هاد البلاصة فين طالعين دابا، شوفوا على design فيها وعلى ديكور فيها، جات بحال دوك البلايص هكا اللي كيكونوا في دوك الافلام ديال الرومان. ها نتوما البنات، المهم ما طلعت خصكم في داك الدروج مع عمرت الكريشه وصافي كنطلع وكنحبس الركابي خواو. ايوا هانتوما خليت لكم شوية مقتطفات تشوفوا الدنيا هنايا وتشوفوا البلاصة، واخا زعما مازال ما فيهاش شي رواج هاد البلاصة هادي، ولاني مع الوقت يقدر غيكون فيها الرواج زعما هكا مزيان داكشي، لانها تبارك الله مازال في طور النمو، مازال كيتبناو فيها les hôtels، كي زعما مع الوقت غتولي ان شاء الله في شكل غتولي غزاله هاد البلاصة هادي. واصلا هي بلاصة سياحية، راه كيكونوا فيها الناس ديال اوروبا، تيكونوا فيها الكوار، كيكونوا فيها الناس اللي كيهتموا بال surf، كيديروا ال surf هنا بزاف في هاد البلاصة هادي. شوفوا البنات هنا متتبعين ديالي كما كتشوفوا هاد لوطيل هذا تبا ما شاء الله 5 étoiles، واقعين فيه شي مشاكل كنظن واش بين الورثة ولا بسبب زعما حيت ما كايناش هنا، يقدر حيت مازال هاد البلاصة زعما ما كتكونش عامرة بزاف ولا. المهم هذا 5 étoiles مسكين، وكنشوفوه هانتوما راه تقشر والله العظيم. هانتوما كما كتشوفوا اوطيل واعر صراحة، وغيبقى هكا زعما حتى يتهمش زعما خسارة والله العظيم. هانتوما راه اوطيل كبير. فكرني البنات هذا في داك السبيطار اللي جا في نسيت اش ديك بلاصة عندنا في الداخل، داك السبيطار البنات اللي كانت تسد عندنا البنات في بن الصميم، في بن الصميم عاد تفكرت البلاصة، تيفكرني الا بقى حتى هذا هكا ما خدمش وما ترممش ولا راه حتى هو النيت غيمشي في نفس السياق كما تنقولوا. فكرني في داك السبيطار ديال بن الصميم، داكشي علاش صورته البنات. ايوا صافي هنايا كنا صراحة لعبوا البنات، صافي عيينا يعني، صافي العشية وصلت البنات، وكنت نيت عواله نطلع لطنطا ناخذ شي مشتريات وشي حويجات خصوني ان شاء الله عاد ندخل للدار راكم عارفين. المهم هنا كنصور معكم لقطات فاش كنت غادا صافي راجعه بحالي. صراحة دوزنا واحد نص نهار زوين، تشمشنا البنات، جلسنا في الرملة، كلينا شربنا، ضحكنا فوجنا البنات. وانا كنصور معكم فاش كنت راجعه شوية ديال الدخلة ديال طنطان مني كنا جايين من الوطية كما كتشوفوا معايا، كنصور معكم هذا الجو هذا. هادشي اللي كاين البنات، كنتمنى ان شاء الله يعجبكم هاد la vidéo، ونخلي لكم مشتريات اللي شريت ان شاء الله، راه خليتهم لكم هنا في واحد la vidéo. البنات كما كتشوفوا معايا بعد ما رجعت من الوطية، المهم حيت حويجاتي راكم عارفين داكشي، بغيت نشارك معكم هاد المشتريات، هادشي اللي خديت البنات. المهم غنبدا معكم بمنتوجات العناية كما كتشوفوا معايا. المهم هذا راكم عارفينه البنات، وخديت البنات هاد بديل الزيت ديال غارني، هانتوما كما كتشوفوا معايا ها هو البنات. صراحة هادشي راه حتى جيت لهنا طلعت لطنطا عاد زدت البنات خديت هاد التقديه هادي، ما شريتهاش في الوطية. داكشي علاش البنات صافي كان مشى الحال وصل. زعما ما صورتش معكم بلاصة فين خديت، لحقاش كل حاجة فين صورتها راكم عارفين، ما كنبغيش نحرج الناس وداكشي. المهم البنات هاد بديل الزيت هذا فن البنات هذا، وكيجي حتى الهداية مع الشعر ديالها بزاف، ما عندهاش الشعر ديالها رطب وشوية curly، كيجي مع هذا البنات. بالنسبة للناس اللي عندهم هكا بنيتات عندهم الشعر curly شوية بحال الهداية، ها هو البنات زوين هاد بديل الزيت، كنديروا لها مورا فاش كنغسل لها الشعر بالشامبو هذا. وممكن البنات حتى تبوكلوا به الشعر، كيكون فازك راه كيبوكل الشعر هذا البنات. وهنايا خديت البنات هاد الشفرات البنات هادو، خديت 3 ب 15 درهم وقيله الا بقيت عاقلة، 15. كنت كناخذ واحد الباكيه فيها صراحة ديال الفيد فيها 6، ولكن لقيت هاد la marque شكرها ليا مول الماكياج وجبتها البنات، فيها 3 هاد الشفرات هي. وجبت خلاص هاد، وهذه واحد الصابونيه ديال Dove ديال الكوك، زوينة البنات هانتوما، زوينة هكا مرة مرة تدوشوا بها تغسلوا بها من مورا فاش كتحكوا البنات، راكم عارفين حنا مضروبين على هادشي ديال التنظيف راكم عارفين. وخديت البنات بالنسبة لوجهي خديت هاد La Roche-Posay Cicaplast Baume B5. كما كتعرفوا انا كنعاني من الحبوبه البنات هنايا في الوجه ديالي وداكشي، وهذه زوينة حتى اللي عنده هانتوما بلسم فائق الاصلاح ومهدئ يسرع اصلاح البشرة ويحد من ظهور العلامات. هذا زوين البنات les taches ديال الحبوب وكيرطب في نفس الوقت وزوين. هانتوما راه كيصلح حتى les bébés الصغار. هانتوما دوك هانتوما الحروق السطحيه، تهيج وتقشر البشره، طياب الجلد وطياب الناتج عن الحفاضات، الجروح واثار ما بعد العمليات. هذه راه زوينة هاد Cicaplast راها واعرة البنات. كاينين البنات اللي تيقولك زعما راه كتنوض الحبوب وداك الشيء، جاني انا الترطيب ديالها خفيف زعما ماشي داك، ما مزيتاش بزاف دغيا انا كتشربها لي la peau، ما كتبقاليش في البشرة ديالي هذه البنات. خديتها البنات الكبيرة كنظن 170 درهم، هذه 170. ال défaut ديالي البنات ما كنعقلش على الاثمنه، هذا عقلت عليه 45 درهم. الصابونه البنات ما عقلتش، ما عرفت البنات راه غيعرفوا شحال الثمن الضو. المهم هذه 170 درهم. وخديتها البنات Effaclar Duo، هانتوما كما كتشوفوا هذا راه Effaclar Duo Plus اللي كنت déjà البنات هضرت لكم عليه ديال الحبوب. هذا البنات غير بدلوا له l'emballage وزادوها plus M، يعني زادوا فيه شي حوايج. هانتوما البنات soin triple correction anti-imperfections boutons et points noirs. المهم زوينة البنات، anti-rechute يعني مغذيه البنات للبشره. هانتوما راه غير بدلوا l'emballage راه هو هذا البنات، حتى هو 170 درهم. هانتوما زوينة البنات الحبوب صراحة. La Roche-Posay هي و CeraVe يعني ماركة زوينة البنات. هذه يعني بعينيكم مغمضين البنات. ها هي هادو خديتهم البنات لان عندي الحبوب وكيخلي لي الاثر، راه كل ما كنعالجوش البنات غادي يولي وجهي ما فيه ما يتشاف. هادو البنات 170 170 هادو في ال parapharmacie، ما عرفتش البنات الثمن. هذا كيصلح للحبوب. بالنسبة للاستعمال هذا البنات كاتبين فيه انه كيتستعمل في الصباح وفي الليل، ولكن انا من الاحسن كنستعملو غير بالليل البنات، وحتى الا استعملاتو شي وحده في الصباح دير l'écran solaire من بعد. هذا البنات راه فيه الترطيب ومرطب والحبوبه البنات، وكذلك هذا كيحيد les traces. ها هما البنات صافي هادشي اللي خديت بالنسبة للبنات العناية الشخصية ديالي. ايوا دزت البنات عند هذا عند العطار اللي كيبيع العطريه وداك الشيء البنات راكم عارفين. خديت البنات غير هاد الميكا ديال الفريغو، ها هي اكياس ديال التجميل. المهم لقيت غير هاد la marque، كناخذ واحد la marque اخرى زوينة فكرت تكون في الباكيه ديال الكرتون ما لقيتهاش البنات. المهم خديت هادي نعدي بها. خديت البنات هاد الحار ديال ستار، ها هو البنات زوين، خديت جوج. وهنا البنات بغيت نصايب الشباكيه كما déjà قلت لكم البنات في la vidéo اللي قبل، ودزت خديت داكشي اللي ما عنديش البنات. المهم شي حوايج راه عندي وخديت اللي ما عنديش. خديت الباديانه البنات حيت كنستعملو في العسل والقرفه، هانتوما عويدات. الا بغيتو نشارك معكم عاود العسل مرة اخرى والشباكيه وداكشي قولوها لي البنات في التعاليق. ها هو. وخديت البنات هاد الكسكاس فن البنات ديال inox. ها نتوما مع ما عنديش الكسكاس، عندي غير دوك ديال الكوكوط، ما كيهزوا والو البنات، فريه دوك اللي كيجيو مع الكوكوطات. شوفوا هذا البنات، شوفوا شحال طويل. ها نتوما البنات ويهز، ها نتوما خير الله ها. وبليديده وديال ال inox، هذا هو اللي عجبني فيه، يعني تغسلوه وتعاودوا. عنده هاد الرجيلات البنات علاش كيوقف في الكوكوط، شفتوه فن البنات. هذا 70 درهم، 70 درهم باش خلاه ليا، فن البنات. ها نتوما يهز بعدا خير الله. بغيتي ديري هكا خضرة وفوره الحيمه ولا في الكوكوط وكنتي زربانه، هانتي فن البنات ديال ال inox. هذا الا لقيتوه غير خذوه. وعنده هاد اللعيبة هاد فاش كيوقف في الكوكوط هكا كديروا قياس الماء، ها نتوما زوينة البنات. هذا خديته ب 70 درهم. مرة اخرى كما قلت لكم. ايوا صافي البنات، هنايا خديت ماء الزهر، ها نتوما ديال بالعامري، هذا تيقولوا زوين. خديت البنات اللوز، ها نتوما. خديت البنات النافع، ها هو. خديت البنات الجنجلان، ها هو. هادو غير المقادير ديال الشباكيه، اما باقي الزميطه خلاص خصني نعاود ناخذ لها المقادير ديالها البنات ان شاء الله الا كتبوا درتها. وهذا البنات جيلاتين غبرة، كنستعملو هكا شي حاجة د الحلوة وحتى الوجه. الا بغيتو نشارك معكم واحد الماسك ديال الجيلاتين كيحيد الزغب من الوجه وكينقيه من الاعماق، قولوها لي البنات نشاركو معكم. ها هو الجيلاتين البنات غبرة. وخديت البنات ماء الورد، هاد الماء الورد زوينة البنات، راه غير صغيور ولكن فن، كتشموني ريحه الورد فيه، الورد الورد. ها هو البنات. صافي البنات، كان هادشي اللي خديت البنات شاركته معكم. المهم وانتم معايا. المهم نسيت واحد القضية البنات، خديت السكر البنات لقيتو ناقص عنده ب2 دراهم عند هاد السيد اللي كيبيع هادشي ديال الحلوة وهادشي. وخديت البنات ثلاثة ديال القوالب حيت بغيت نصايب العسل برك على حساب اتاي البنات. هانتوما راكم عارفين السكر لا في العسل لا في اتاي راه كيبقى رقم واحد، خلاص اللي ما عندوش راه كيعوض ثاني. وصافي البنات، هادشي اللي كنت خديت، نتمنى يعجبكم المشتريات ديالي، هادشي اللي كاين.